بشي نهار إجا لعنده وقال له اشتقت لك. بعد شوي ردت وقالت له انت بتعرف انه خلص اللي بيني وبينك انتهى. الحق ايه العلاقة انتهت بس مشاعري ما عم تنتهي، انا لسه عم حس فيكي لسه عم حبك. قالت له خلص انا ارتبطت وخطبتي قريب. قال لها يعني خلاص رح تصيري لغيري، رح تشيلي اسمه، رح تنامي على صدره، رح تمسكي بإيده وتكفي الطريق، رح تحتمي فيه، رح تجيبي ابنك منه. طيب مو وعدتيني انه رح تبقي معي؟ مو وعدتيني تقاسميني حزني وفرحي؟ مو اتفقنا نكون احلى اثنين؟ اتفقنا نحكي قصة حبنا لأولادنا؟ خلاص كل شي انتهى؟ طيب انا عصوت مين بدي نام؟ مع مين بدي اسهر واضحك اخر الليل؟ كيف بدي اصبر واتحمل بعدك؟ كيف بدي انسى روح عايشة فيني؟ قالت له خلص لا تكفي كلام، لا توجعني اكتر، هاد قراري، الله يبعت لك احسن مني، وانت رح تبقى ذكرى حلوة بحياتي وبقلبي، بعمري ما رح انسى خوفك علي واهتمامك فيني، ما رح انسى وقفاتك معي. روح الله يوفقك مع غيري، انا ما بستاهل كل الحب اللي اعطتني اياه، انتبه على حالك. ضحك وقال له فعلا ما بتستاهلي، وانت انتبهي على حالك يا وجعي، بس بدي اقلك شغلة، انت اكبر واصعب واحلى كذبة ابدية عشتها بحياتي. باي. نزلت من عينه دمعة طفل مغلوب على أمره وانتهى وهم كان عم يعيشه لحاله. معقول انساك؟ معقول تنساني أنا على طول؟ معقول انساك؟ معقول